المزمور الثاني والأربعون لإمام المغنين، قصيدة لبني قورح. كما يشتاق لإيالون إلى جداول المياه، هكذا تشتاق نفسي إليك يا الله. عطشت نفسي إلى الله، إلى الإله الحي. متى أجيء وأتراءى قدام الله؟ صارت لي دموعي خبزا نهارا وليلا، إذ قيل لي كل يوم أين إلهك؟ هذه أذكرها فأسكب نفسي علي، لأني كنت أمر مع الجماعة أتدرج معهم إلى بيت الله بصوت ترنم وحمد جمهور معيد. لماذا أنت منحنية يا نفسي، ولماذا تئني نفيا؟ ترجي الله، لأني بعد أحمده لأجل خلاص وجهه. يا إلهي، نفسي منحنية فيا، لماذا أذكرك من أرض الأردن وجبال حرمون، من جبل مسعر. غمر ينادي غمرا عند صوت ميازيبك، كل طياراتك ولججك طمت علي. بالنهار يوصي الرب رحمته، وبالليل تسبيحه عندي صلاة لإله حياتي. أقول لله صخرتي، لماذا نسيتني؟ لماذا أذهب حزينا من مضايقة العدو؟ بسحق في عظامي عيرني مضايقيا، بقولهم لي كل يوم أين إلهك؟ لماذا أنت منحية يا نفسي، ولماذا تئنين فيا؟ ترجي الله، لأني بعد أحمده خلاص وجهي وإلهي. هللويا.